مساء الخير الاخوان. واحد الصيده زوينه ديال الصنور، فرق ما بيش تبارك الله، كاين فرق زوينين. اللي بغيت نحب ناكد على واحد النقطه، الاغلبيه ديال الرياس سيرتو الناس القدام اللي صيدنا معاهم بكري وهنا، الاغلبيه علمونا نصيدوا على الفرخ في الموفيطه. تيقولوا الاغلبيه الناس بانه الفرخ ما تيكونش في الصيف، فعلا ما تيكونش. الاغلبيه ديال الاوقات ما تيكونش الا في الماريات المظلمين، يعني الاخر ديال الشهر العربي. وفي الغالب خصك تصيد بروطال جديد، في الغالب تيفضل طعمه جديده. حتى الا صيدتي تصيد بسرديل ولكن يكون جديد حي. ولكن اللي شفت انايا في الغالب كنصيد بروطال جديد كما كتشوفوا دابا نيت. طعم جديد، روطال جديد كيموت عليه، تيهزو في الصيف. عكس ايامات ديال البرد كيبغي الريحه السرديل. وهادشي بالقصبه بالنسبه للناس اللي كيديروا الحبال في الجناب والرشان. وهنايا كيدقوا ليه شويه السرديل وهنا سميتو بالخنشه ولا روطاله ريحه، ولا هنا كيتيريوه بالريحه، راه في الغالب كيضرب عليهم التومه في الجناب، كيحطها ليه في الغار، ما كيعكسش عليه ديك الساعه. وملي كيخرج يصيد راه كيبغي روطاله حيه. وبالنسبه لي مونتاج، راه مونتاج عادي، كوليسون سامبل. الترقيعه ديال 100 100 سنتيم، ولي زامسون كما كتشوفوا مونتاج دو زامسون 04 على واحد 02 هي الغيزات الهوم بجوج. هادو كيلوحوا وحده كتلصق ليه الاخرى. على العموم بون شونس لي زامي. بالنسبه للناس اللي عزيز عليهم الفرخ باغي يشدو في الصيف، استعملوا الروطال الجديد.